أهل المغرب والله غمرتوني بحبكم والله العظيم. يعني هلا خلصت تصوير حلقة جديدة من المجلس وعم شوف ال social media عندي، لقيت الدنيا نار، حرفيا نار. صار لي أكثر من 23 سنة يمكن بالإعلام وعلى ال social media من وقتها بلش. هلا انستغرام تأخرت كتير لفوت بالجو، ما بحياتي قصرت مع بلد أبدا ولا بلد، يعني دايما أعطيهم حقوقهم وأكثر، وخصوصا الدول العربية، بس ولا مرة حصلت على دعم وعلى حب مثل اللي عم شوفه منكم بهيدي الأيام. لا لا، أنا مصدوم صراحة، والله العظيم مصدوم. يعني اللي عم بعمله هو واجبي وأقل من واجب قدام اللي انتم عم تعملوه، إن كان بكأس العالم 22 ولا الشان ولا كأس العالم للشباب وحتى كأس العالم للناشئين بقطر وكأس العرب وهلا كأس أفريقيا. انتم اللي عم تقدموه أصلا عم يعطينا أمل، عم يعطينا أمل لبلادنا تصير مثلكم، لنصير نقدم اللي عم بتقدموه. فأنا بالنسبة إلي عم بعمل واجبي وأقل، لكن اللي عم شوفه منكم والله العظيم بياخد قلبي. شكرا.